الإنسان في المرحلة الأولى ده رمز ليه جسد المسيح، لكن القرمة ده بقى الإنسان بقى جوه جسم المسيح، فبقى الدم بتاع المسيح هو حياته. زي ما قال القديس يوحنا: هذا الذي أتى بماء ودم لا بالماء فقط. يعني أنا مش عايز أنقيكم بس واسكت، الحقيقة أن كل هدفي إنكم تبقوا أعضاء في جسمي، لحم من لحم وعظم من عظامي، والدم بتاعي هو أي عضو في الجسم اللي بيغذيه الدم. فأنا عايزكم توصلوا للمرحلة دي، ده ارتوائي، بس تبقى كمرحلة حياة حقيقية، مش اسمعوا هذا الذكر هقعد طول حياتي واقف في مكاني وهي ذكرى وأنا واقف في مكاني. لو الإنسان واقف في مكانه هتبقى العملية ذكرى. أنا مش عايز كده، أنا عايز أشربه جديدا، عايز حياة جديدة حقيقي تمشي كل يوم عهد جديد، كل يوم أتجدد وأتغير وأنمو، في الآخر خالص نبقى أعضاء في جسمه، يبقى دمه هو زي أي عضو بينمو بالدم. وصلت المعلومة ولا صعبة؟ لا حلو. يعني هيك على الصليب قال أنا عطشان إلكم لقداستكم في قوة وفي حيوية ودم، والنسغ الصاعد والنسغ النازل المغذي. نعم. برضه ناخد خطوات، لأن الموضوع ده ممكن يتقعد فيه فترة بس ندخل في البستان، لأن على الصليب مواضيع ولسه بقى قبول البستان. الخطوة اللي بعديها البستان، يعني أنا دلوقتي عملت عهد جديد، طبعا من البداية في عهد بس كل شوية بتنمه بيكبر ويتم وبنضج أكتر، وقبلت إن خلاص جت مرحلة إن يفكني ويحلني، خلاص ثيابي اتخلعت، خلاص في تغيير بقى كبير واضح. احنا في أيام الأسبوع الأخير بقى احنا كبرنا بقى، ده احنا يعني قربنا على القبر أهو، أيام أهو، يعني شايفين من بعيد منظر طلقة، حاجة بتنطلق زي طفل هيتولد. فدخلنا في عهد جديد أكتر، يعني العهد ابتدى من البداية لما البذرة اتدفنت، لكن قبل ما الثمرة تبتدي خلاص تقوم بيجدد العهد كل شوية ويقول ها دوسوا على نفسكم، لأن أنا في الوقت ده محتاج تشجيع قوي جدا. القفزة دي، القفزة إن أقبل كل افتراء وظلم وعري وجلد، عايزة كانت قوة دفع. فالأسبوع ده في بدايته عشان ربنا يديني الدفعة دي الأخيرة، انتوا بتسموها دلشة إيه؟ دفشة. الدفشة دي عايزة مدفع كبير، كنون هيك يقذفنا قذف. فأسبوع ودي رؤى كتير شفتها، إن أنا علشان أعبر بحيرة البركان وأدخل الملكوت، كانت واقف السيد المسيح والعرض. رؤى كتير بشوفها الأسبوع الألام اللي آخر مرحلة، إن يجي حصان من فوق وياخدني ويزقني، ومرة وقعت من فوق الحصان وإيد المسيح نزلت من السماء وخدتني وبكل قوة قفزتني وخبطت في الباب كسر ودخلت. فهي ده قال لي ده الأسبوع الأخير عشان تعبد. فكانوا محتاج الإنسان الأسبوع ده تعامل خاص، معلومات وفهم وكلام كتير ورموز وحاجات يعني. فالإنسان محتاج يدخل البستان بقى، يصلي بقى، ياخد قوة دفع. فالبستان زي تصفية حساب أخير. تصفية حساب أخير يعني بكى بيقول نفسي حزينة جدا حتى الموت. أيوة، برضو في كل مرحلة هو إله وإنسان. خلينا في دور لي أنا دور الإله اللي هو بيتم الفداء ده أنا ماليش دخل فيه. خليني دوري كتعليم، كمعلم، دوري المسيح كمعلم هنا، لسه زي ما كان في البرية بيصوم، فهو في دور بيعلمه لي حتى الموت. إن أنا لازم أبكي في الآخر خالص، زي قديسين كتير تقرأ سير وصل الآباء قديسين السياحة عالية قوي، يقول لك إحنا طالعين نبكي على خطايانا. طب أنتوا عملتوا إيه يعني؟ نبكي على خطايانا يعني عايزين يصفوا الحساب الأخير. الوقت ده يوحنا الرأي شاف الموقف ده في رؤيا. احنا نربط بقى، نبتدي نربط على قد ما نقدر كل حاجة في الكتاب المقدس. فشاف يوحنا إن في حصان أسود في سفر الرؤيا،
إصحاح 6 على ما أعتقد، طبعا صعب أفتكر مليون آية، بس هو أعتقد صح سفر الرؤيا إصحاح 6. وإذ فرس أسود والجالس عليه ميزان في يده. في ميزان بقى، في عدالة بتتم، بس إيه يعني تخرش المية. ما تخرش المية. وسمعت صوتا في وسط الأربع حيوانات قائلا: سمنية قمح بدينار، وثلاث سمان شعير بدينار، أما الزيت والخمر فلا تضرهم. يعني إيه؟ الفرس الأسود هو ثالث فرس. الفرس الأولاني هو الأبيض اللي هي قوة الله اللي بتاخدنا في الطريق. الفرس الثاني هو الأحمر اللي هو قوة الله اللي بتاخدنا عشان أجاهد، إن أبقى ذبيحة محرقة وأذبح نفسي، اللي هو الحصان الأحمر. أعيش إزاي؟ أضع الدم، يعني أرى الدم حياة موت. الفرس الأسود هو موت كامل عن العالم. إزاي أوصل لمرحلة الموت؟ أموت تماما عن العالم. عشان أموت تماما عن العالم أوصل لمرحلة اليوم الثالث عشان أطلع من القبر وتتم القيامة، لازم في عدالة كاملة في الوقت ده، زي اللي بيحصل لنا اليومين دول. في عدالة كاملة، يعني لو لقى ربنا أي حد في الشارع، لو قطة هتيجي عايز كل حد يفترسني، قطة فار. في عدالة كاملة في الأسبوع ده، إن لازم العدل ياخد مجراه، والشيطان حقه عايز ياخد حقه في ميزان. والله بيسمح بان الناس تظلمنا زي ما هو هيحصل له. بيقول لنا هيحصل لكم انتوا كده، اذا كانوا اضطهدوني سيضطهدونكم. ده انا وردت لكم المثال. واذا كانوا ابغضونا هيبغضونكم. ما تزعلوش، ده هو ده الطريق. هتتظلموا، هيفترى عليكم زي ما هيحصل لي، هيعروكم، هيطردوكم. اقبلوا، لانه ده الطريق. هو دي تتميم العداله. بياخد يعني انت بتموت موت كامل علشان تقوم وما يبقاش عليك اي شيء، اي ديون. لمجرد انك للمسيح ستكون العداوة عليك شرسة. لمجرد انك ابن او بنت للمسيح. شرسة. وطبعا ادق اصحاح في الكتاب المقدس كله، او اصحاحين ورا بعض، مراسي ارميا 2 و 3، الرعب كله اللي يقراهم يترعب. ارميا 2 و 3 مش عايز اخوفكم، بس اللي يقراهم يترعب. كفايه اللي هي: انزل الرب نارا من السماء فاندلعت في احشائي، وافترسني السيد افتراسا ولم يشفق، بل ابتلعني السيد ابتلاعا. فانا الرجل الذي راى مذله، بقضيب صخب غضب اسكنني الله في الظلمات، جرش اسناني بالحصى، كبسني بالرماد، كشف علي كل قوسه. صار الرب لي كدب وكأسد كامن، أبلى كل لحمي، كسر كل عظامي. كلام صعب، صرت أضحوكا لشعبي، أبعد عن السلام. حينما كنت أصلي يسد الرب صلاتي، ففقدت ثقتي ورجائي في الله. من كتر الألم أرميا بيقول: أنا فقدت رجائي من كتر الألم. طبعا الإصحاحين دول بيتكلموا عن الألم اللي هيشوفه المسيح، بس مش عشان هو المسيح بس، زي ما ناس اعتقدت. لا، ده هو ده الطريق اللي أنا كمان بيوريني إن ده الطريق للوصول للقيامة. الإصحاحات الأخيرة دي بتتكلم عن الألم. أنا الرجل الذي رأى مذلة، بقضيب صخب غضب، افترسني السيد افتراسا ولم يشفق. الكلام صعب. أغلبية الناس اعتقدوا أن الكلام ده نبوءات عن يسوع، لكن الحقيقة هو يبتدي بالعبارة الصعبة: يا جميع عابر الطريق تطلعوا وانظروا إن كان حزن مثل حزني. دي في مراسي أرميا 1، مراسي أرميا 1 عدد 12. يا جميع عابر الطريق تطلعوا وانظروا إن كان حزنا مثل حزني الذي صنع بي الرب. أذلني يوم حمو غضبه، من العلا أرسل نارا إلى عظامي فصرت فيها. بسط شبكة لرجلي، ردني إلى الوراء، جعلني خربة مغمومة، شد نير ذنوبي.
يعني كلام دفعني السيد إلى أيدي لا أستطيع القيام عنه، عيني تتسكب مياها لأني قد ابتعد عني المعزي. بسط صهيون يديه لا معزي لها. اسمعوا يا جميع الشعوب وانظروا إلى حزني، أحشائي غلت، بليتي. يعني كلام صعب جدا. سكبك، ابتلعني السيد ولم يشفق، سكب كنار غيظه، صار السيد كعدو. طبق علي وابتلعني. كلام صعب. سكبت على الأرض كبدي، كلت من الدموع عيناي، غلت أحشائي من سكبت على الأرض كبدي. سحق عظيم كالبحر منيش. كلام صعب جدا. هدم ولم يشفق، أشمت بي العدو. انظر يا رب ولا تطلع بمن فعلت هذا. يعني بص يا رب، شوف انت بتعمل في مين ده. أنا ابنك، أنا الرجل ذبحت، يعني ذبحت ولم تشفق وقتلت. أنا الرجل الذي رأى مذلة بقضيب صغد، قادني وسيرني في الظلمات ولا نور. حقا إنه يعود ويرد علي يده اليوم كله. يعني حاطط يده علي طول اليوم. أبلى لحمي وجلدي، كسر عظامي، بنى علي وأحاطني بالعلقم وبالمشق، أسكنني في الظلمات. هنرجع لها تاني لما المسيح من الساعة 6 للساعة 9 كانت ظلم على الأرض. دي الحالة اللي الإنسان بيكون فيها في الوقت تحقيق العدالة. الناس اعتقدوا إن العدالة اللي هو بيحققها الإله، أيوة عشان الفداء صح، بس في دور اللي هو بيعلمه لي لكل واحد، إن أنا مفروض أقبل كل ده. حينما كنت أصرخ واستغيث يصد صلاتي، سيج طرقي بالحجارة المنحوتة قبل سبلي. هو لي كدب كامن وأسد في مخابئ. ميل طرقي، مزقني، جعلني خرابا، مد قوسه ونصبه كغرض للسهم. يعني حطني وقال للناس كلهم نشنوا على الشخص ده. أدخل في كليتي الآن. كلام صعب جدا. صرت ضحكة لكل شعبي، أغنية. أشبعني مرائر، أرواني أفسنتينا، جرش بالأسنان بالحصى، كبسني بالرماد. قلت باد ثقتي ورجائي. أغنية شفت الأصعب من المر، يعني العلقم، حاجات مرة جدا. ده بقى ده بشربه بدل المية. دي المية بقى بتاعتي. عند سمقي سقوني خلا ممزوجة بمرارة. ففي ناس تأملوا في الصليب وكأنه ده الألم بتاع الإله بس. طب ليه؟ ما فهموش إن الله بيوريني الطريق. وفي البستان بيقول نفسي حزينة حتى الموت، انكسوا واسهروا معي. فأغلبية الناس ما فهمتش أسبوع الألام. المسيح ما عمل الذنوب، ليش عم يتألم؟ هي مثل ما قال المثل إنه الله جرح حاله، عمل حاله كأنه معه ذاك المرض الصحيح أو مشان يقول لهم يا أولادهم أنا ما في مرض، أنا الكمال بالذات، حجرح ذاتي، حاستعمل كيماوي، حشوف، حيجلدوني، يعروني، يكبلوني بالأغلال ويشتموني ويكتموني، بس مشانكم حتى تشوفوا ما تقولوا أنتوا لوحدكم، أنا سبقتكم وأعطيتكم من نفسي قدوة وهيك عنوة، أو انتبهوا وما تخافوا أنا معكم. فجاء القديس بولس بيقول لا أعرفه عشان أعرف قوة قيامته، يعني في حياتي أعرف قيامته في حياتي، أتشبه بموته واشترك شركة ألام. مش كل الناس. طب ما هو الإنجيل هو قايل كده، أشترك شركة ألام مع المسيح صلب. ما قالش كتاب المسيح صلب فصارت لنا حياة، ما حصلش. مع المسيح صلب فأحيا، يعني شرط أحيا لأنا مع المسيح صلبت. فين الكلام ده؟ إن متنا معه، إن صرنا متحدين بشبه موت سنصير بقيامة. الموت يعمل فينا، من أجلك نمات كل نهار. تظهر حياة يسوع في جسدنا المائل، ونحن الأحياء نسلم دائما الموت بكامل إرادتي، بفهمي وباستنارة. لكن لأن الناس كلها
هدفهم بس دخول السماء، فدخول السماء سهل جدا وبغفران الخطيه زي اللص اليمين. فصار اللص اليمين عند الناس مثال، مش المسيح او يوحنا المعمدان والقديسين مثال، لا اهو المهم ندخل السماء وخلاص. فليه نتعب ونجاهد وده كله؟ ده الطريق، ده الطريق النظام والهدف ريجولاري، والنظام هو الهدف عشان اوصل للهدف ابقى عضو فيه. فالناس رفضت. فالمسيح هنا مكتوب ان هو في نفسي حزينه جدا حتى الموت، لدرجه قال يا ابتاه امكن ان تعبر عني هذا الكاس، ولكن كاس الالم كاس المر كاس النكران. عشان كده لو كان الكلام ده صحيح، ليه لما جه يوحنا الحبيب واخوه قالوا له عايزين نقعد على شمالك وعلى يمينك، قال لهم هل تستطيعان ان تصطبغ الصبغه وتشرب الكاس؟ لو كانت الكاس دي بتاعت المسيح بس ما كانش قال لهم كده. واضح للي عايز يشوف. لو كان الكأس بتاعه كان يقول لهم على فكرة أنا هشرب الكأس عنكم، وما كانش القديس بولس قال مع المسيح صلبت، كان قال المسيح صلب خلاص افرحوا هللويا. ما حصلش، لأن كنا صرنا متحدين بشبه موت. وقال لهم لازم تصطبغ الصبغة اللي أنا أصطبغها وتشربان الكأس التي أشربها أنا. وبالفعل معظمهم ماتوا مصلوبين ومجلودين، وزتوهم بالزيت المغلي يوحنا، ويعقوب زتوه من فوق وقتلوه بني قوم. ده الطريق. ده الطريق. فنختم 3 دقائق في اسبوع الالام. لسه طبعا الجزء الثاني اللي هو على الصليب والايات اللي ناخد الجزء الثاني، بس كل اللي مر بيه المسيح اللي عايز يوصل للقيامه لازم يقبل انه يمر بيه. هو الافتراء والظلم، يناقض الهيكل وبنيه وعروه نسيت اقول ان في خميس العهد غسل رجليهم. يقول لنا ان هو دي الصوره اللي هوريها لكم عشان اللي عايز يوصل لازم تغسلوا رجلكم بعضكم، وان كنت انا السيد والمعلم وانتم تدعونني معلما وسيدا حسنا تقولون. فهو ورانا الطريق. فما فيش حد كمان هيقدر يعدي بالقفزه دي الا بعد نمو سنين طويله. يعني عشان اقدر اعبر ده في ما هو بناء مركب، مراحل بناء مركب. عشان اوصل للمرحله دي زي طفل لازم يبقى شاب، وعشان شاب لازم يبقى راجل كمال اجسام عشان يقدر. فعشان اوصل للنقطه دي لازم اكون في نمو روحي في الله كتر، النور كتر فيا، ونعمه الله كترت عشان اقدر اقبل الظلم والطرد وان حد يفتري عليا، وان اقبل ان اغتصب ياخدوا كل مالي وياخدوا كل حقوقي وانا اسكت. عشان لما اسكت كده انا بقول لربنا انا مش هطيع ذاتي تاني، ما انا عايز ابقى غصن فيك وانت تكون راسي. ففي اللحظه اللي الانسان هيسكت على كل ظلم وافتراء، في اللحظه دي مات الانسان العتيق واتشق الحجاب. دي النقطه اللي الله يتمنى ان الناس كلها توصل لها. انشق حجاب الهيكل من فوق. الحجاب هو طبيعه الجسد اللي كانت حاجزه بيني وبين الله. استبطاني بهار قرمة غريبة هي حجاب بيني وبين الله. إن أنا كنت راس نفسي، لكن اتقطعت راسي دلوقتي زي ما اتقطعت راس يوحنا المعمدان. فأنا اتقطعت راسي وبقي المسيح هو راسي. اتشق الحجاب شفته لأنه كان في حاجز بيني وبينه. ومن فوق اتشق حجاب الهيكل من فوق. يعني من فوق الموضوع يجي من الذهن والفهم والناموس الاقتناع وإرادتي من فوق إلى نصفين. خلاص زي ما إبراهيم شق الحيوانات نصين، خلاص الجسد راح لحاله والروح، ما أنا جوايا روح وجسد. حصل تغرب عن الجسد. الكتاب بيقول ونحن مستوطنون في الجسد غرباء من الله، ونحن مستوطنون في الجسد، ولكن عندما نتغرب عن هذا الجسد نستوطن في الرب. فرمز الشق ده أو إبراهيم لما شق الحيوان رمز إن أنا اتغربت عن الجسد. الجسد ده مش بتاعي، اتشق. فلما اتشق شفت الله، لأن الجسد مخليني مش شايفه كويس. مات، حصل موت. المسيح مات على الصليب وأنا كمان مت بشبه موته. فقام المسيح فيا زي الكتكوت اللي طلع من القبر. مات الإنسان زي العصفورين اللي في شريعة التطهير في لوين 14 أكيد طبعا عارفينهم.
ان عصفورين تذبح عصفور ويتحط في وميه والدم بتاعه. سفر اللاويين اصحاح 14 شريعه التطهير، ان الكاهن بيحلق كل شعر الانسان، كل شعرائر جسمه بيحلقها، وده معناها ان الانسان الحيواني مات وتنقى الانسان. كل حواجبه ودانه وشعره وشنبه، كل شعرائر جسمه، ده رمز لان الانسان الحيواني، لان يعيش لما اتولد ولد زي فروه الراس زي الحيوان، فربنا بيقول ان في اليوم ده بيموت كل حيوان فيكم، وده التطهير، تنقيه. والعصفور بينطلق في اليوم ده، في شرائع التطهير يجيبوا عصفور يذبحوه، والدم اللي ينزل في ميه نقيه اسمها ميه حيه، ويجيبوا العصفور الثاني يلمسوه في الميه والدم ده ويتجهوه، يفتحوا فتحه في الهيكل وفي الخيمه ويطير. فده معناها ان لازم حاجه تموت عشان حاجه تطير، زي الواحد يطلع من القبر وينطلق. فأول ما مات الإنسان ورفض كل إطاعة ذات، وقبل الإهانة والجلد وقبل الظلم، مع إنه ده ظلم، ده معناه بيقول يا ربنا أنت شايف كل حاجة وأنت المتسلط، وأنا قابل مشيئتك وهرفض يا رب مشيئة ذاتي. هي صعبة جدا إن واحد يحققها، لا يمكن إلا بعد نمو فترة طويلة جدا. لا يمكن إنسان يقبل أي ظلم، ويقبل إن حد يعريني في الشارع، ويقبل ان انا يفترى عليا ويناقض الهيكل يعني تهكم وياخد كل حقوقي وانا اسكت، لان انا فاهم ان الله ابويا السماوي شايف كل حاجه. فسكوتي ده معناه ان انا قبلت مشيئتك ورفضت يا رب مشيئه ذاتي. في اللحظه دي هيموت سلطان ذاتي، دي الحاله الوحيده. بالاستناره هيقول طب لما واحد يستنير، زمان كنت بقول يا رب ده صعب جدا مستحيل، لكن بعد ما الواحد استنار قال ايه الهيافه دي؟ ما هو اصلا العالم باطل. يعني ايه كرامه؟ لما الانسان بتتغير بالتدريج طبيعته والنور بيدخل في عقله، ايه يعني كرامه؟ يعني ايه ياخدوا حقوقي؟ ما كله باطل. طب انا لو مت النهارده هشيل كل حاجه. فلما الواحد يبقى له فهم جديد هيقبل، وبنعمه ربنا هيقتنع، فهيسقط. في اللحظه دي هيموت الذات بتاعته، ويقوم بقى الإنسان الجديد، الإنسان الجديد.